فين سير ضربو فمك، سير عاود. غادي نجيبو لك امك. جو واحد بواحد، ما تجوش مجموعين. جو خولاصه. والعاصمه وسي جي اس، والعاصمه وسي جي اس. فضيحة المخزن المغربي. اي تعم سيعة كوسن. يضحك بسرعة بيضحك. ما تدري اللقطة يعني جاول من ودوقع. ما دمت في المغرب فلا تستغرب. لا ما دوقع استقبال غيرها. من هذاك السن والمي غتجي الغرض هذه عليها تبارك الله، والمي واحد شي الغرض نسيها كوسن هاي بطل. وهاد الناس هادو اللي كنشوفوهم خارجين اليوم بناء على نداءات مجهوله، وحنا عارفين شكون اللي تيحرك هاد المسائل هادي المجهوله. كاينين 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 اللي مخلصين مخلصين. شكون انت؟ العام الدراسات والمستندات يعني. انا نحيي الفريق اتحاد العاصمة الجزائرية، وان شاء الله غادي نربحوا الجزائر 5 وبركان 1. والمخزن كيقمعنا. نظموا راسكم عاد اجيو نظموا كاس افريقيا. السلام عليكم، انا جاية من مدينة سلا، ولكني الاصل ديال الاب ديالي جزائري من وهران. والملك سمع هذا الشيء وسيدنا كتالو في وسط بلادنا. انا نحيي الفريق اتحاد العاصمة الجزائرية، وان شاء الله غادي نربحوا الجزائر 5 وبركان 1. والمخزن كيقمعنا. نظموا راسكم عاد اجيو نظموا كاس افريقيا. السلام عليكم، انا جاية من مدينة سلا. يتسناو بخسارتنا راهم يتمناو ويطيحوا كاو يعياو يمرضوا ما يبراو هما اللي بغاو. خارجين اليوم. خرجنا كما خارجين عباد الله. علاش؟ كما خارج. شنو كطالبوا؟ بحال بحال، ما طالبين حتى حاجه، حنا ما طالبين حتى حاجه، طالبين واجبين كيفنا كيف الناس. انت معاهم؟ شنو مكتوب هنا؟ شنو مكتوب هنا؟ نتناقش عن الشق ونادوا بالاسلمات العمل السياسي، بالاسلمة العمل السياسي. شنو اسلمت؟ ها هما يقولوا لك حنا مسلمين. شكون هذا اللي هز تصويرته؟ لا ما تسولنيش الاسئلة. التجمع ديال عدم التطرف، التطرف، عدم التطرف. شكون اللي متطرف دابا؟ نحن لا ماشي لا المحاسبة هذا هو اهم حاجة. بغينا المحاسبة وتكون نيشان مع السلطة القضائية. المحاسبة ديال هاد الناس ديال اكادير، المحاسبة ديال جميع، المحاسبة ديال انا غير غادي. جميع. فكيفاش ان الحكومة اللي خاصها تكون هي اللي مسؤولة ما قدرش انها تنزل شي شوية وتجلس معنا في طاولة الحوار وتقدم لنا حلول منطقية ترقاني مستوى الطلبة الاطباء؟ فحشومه، عيب وعار اننا 10 اشهر من الاضراب والملف ديالنا كيتريني. حشومه، 10 اشهر راه تقول شي واحد راه تجي عيب. حنا باغيين نخدموا الوطن وباغيين نتخرجوا في اقرب اسرع مده ممكنة، ولكن بجوده. حنا ما باغينش غير نتخرجوا ونبداو نقزروا في عباد الله، بمعنى بصريح العبارة حنا باغيين جوده التكوين، لاننا نؤدي قسم امام الله. راه ما يمكنش تقدم واحد الخدمة دون جوده، هذا لا يعقل. وباش تجي تعطيني انا PV وتقول لي ما كاينش بعدا PV، اولا هو العرض اللي قدموا لي الوسيط. المملكة هو ارض يشبه الارض الذي قدمته الحكومة في يونيو، وتتزيدوا عليه واحد شوية، يعني راه ما يمكنش، لا يعقل انا في شهر 6 وزدت 4 شهور باش تعطيني نفس ال PV وتقول لي هادشي اللي عطى الله. اش عطى الله؟ راه لا يعقل، راه هذا ضحك على الذقون، راه كتضحكوا علينا وكتضحكوا على النخبة، راه ما كتضحكوش على اي واحد. راه ما يمكنش هناك مسؤول جالس في كرسي ولا عنده واحد المنصب خاصو يتحمل مسؤولية ذاك المنصب. انا جيت، انا جيت زيد دورة، لقيت هاد الاجواء هذه، المهم ساكنه. يلا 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 يلا. أعطني جنيها ذهبيا، باركتك الآلهة، إنني جائع منذ البارحة. شوف، الله يرحم لك الوالدين، بعد لي من صداع انا راسي كله مشاكل، بعد لي من المشاكل. تا كنصيفطك تسقي ولا كنصيفطك تناتف مع عباد الله؟ تا علاش كتمشي تناتف مع عباد الله؟ واش انت باقي صغير؟ راه عندك تبارك الله 16 عام. ولكن راه قالوها الاولين الله يرحمهم ويرحم اموات محمد، قال لك اللي ما عنده ولد كتولدوا ليه حمارته ومع علاش ما نوقفش؟ انا متظاهر، تيقول لك حسب لي رويضه بشحال غادية، وانت تطرطق انت وش تفرقع مع قبك. بنادم كلشي خارج ساقط، كلشي خارج ساقط. تحط لي سؤال، زيراتك بوله حاشاك، واش ديرها دابا ولا ديرها في قرعه ولا تتوصل لباحه استراحة؟ واحد غادي سايق الطوموبيل وسكران، انا قرعه سكر بها، واش هذا السؤال يتحط؟ دري صغيور هزه همو، الا دارت كصيده واش غيتجرح في عنقو ولا في راسو ولا في كرشو؟ باش نعرف انا هادشي اصلا الدري غا صغيور راه كله غيمشي. انا جاي ندوز permis، باش انت تجي تقول لي رويضه شحال كتوزن، رويضه اللور شحال خاصها تكون كتوزن، باش انا نعرف هادشي راه لا علاقة، logique ما كاينش. بعدا جوج طوموبيلات بويض وغادي يقول لك انا غنخلي الطوموبيل البيضاء تدوز، انا وحده فيهم جوج طوموبيلات بويض في السماء، اسئلة ما فيهم لا راس لا رجلين. هذا ملي دير كصيده واش يمكن له ياكلها في راسو ولا في كرشو ولا في صدرو؟ باش غادي تعرف واش انت طبيب؟ بقاو غير سيارة هجينه، سيارة كهربائيه، فين شي واحد عنده سيارة كهربائية في المغرب اصلا؟ 5 شهور وانا تراجع، والله الا 5 شهور وانا تراجع.